Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم أحمد زنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. إلا كنتو أول مرة تشوفوا القناة ديالي تنقول لكم مرحبا بك حتى القناة ديال أحمد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوناو وتفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، ميرسي على لي كومونتير الزوينين اللي توصلوا لي منكم، تيخليوني ديما موتيفي وتنبغي ندير المزيد ونبحث على المزيد باش نقدمو لكم هكا باش تشجعوا او ميم طون باش تعلموا لا لونغ فرونسيز بواحد لا فاسون ولا بواحد لا ميثود اللي هي سامبل افيكاس ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي نشوف واحد الدرس مهم تيخلق جدل وتيخلق مشاكل بزاف ديال الناس كيف ما بغى يكون النيفو ديالو، اللي هو لي زارتيكل. لي زارتيكل اللي هما بحال تنقولوا ارتيكل. كاينين لي زارتيكل ديفيني، لي زارتيكل انديفيني، لي زارتيكل كونتراكتي، لي زارتيكل بارتيتيف. هما ادوات فوالا. لي زارتيكل هما الادوات. كاين ادوات المعرفه، ادوات النكره اكسيتيرا. الوغ غادي نشوفوا اليوم واحد لا ميثود اللي هي سامبل باذن الله باش هكا تاخذوا الماكسيموم بوسيبل ديال لي زانفورماسيون في لا فيديو دوجوردي ان شاء الله باذن الله. الوغ غادي نبداو على بركه الله. غادي نكتبوا العنوان لي زارتيكل. لي زارتيكل كيف قلت لكم اللي هما الادوات. تتمنى ان كلشي يكون تيبان. لي زارتيكل هما الادوات ياك. الوغ غادي نبداو على بركه الله بالادوات. غادي نبداو باول اداه اول الادوات اللي هما لي زارتيكل ديفيني. انتبهوا غير معايا وركزوا غادي تفهموا ان شاء الله باذن الله. لي زارتيكل ديفيني. لي زارتيكل ديفيني شنو هما؟ هما ادوات المعرفه. لي زارتيكل ديفيني اون كات. لي زارتيكل ديفيني عندنا 4 ارتيكلات ديفيني. شنو هما؟ حنا نبسطوهم لكم الماكسيموم بوسيبل. كاين لو، كاين لا، كاين ال ابوستروف اي كاين لي. تو سامبلومون لو، لا، ال ابوستروف، لي. نشرحهم باش لا فيديو ما يجيش طويل ونشرح لكم هادشي باش يجيكم ساهل. لو تنستعملوها المفرد مذكر، لا تنستعملوها مفرد مؤنث، ال تمشي مع المفرد مذكر ومؤنث باش تيكون بادي بفوايل، تيكون بادي بحرف من هادو، يا اما با، يا اما ب او، يا اما ب اي، يا اما ب او، يا اما ب يو، يا اما ب ايكغيك ولا ب اش. يكون بادي بشي حرف من هادو سواء يكون مذكر ولا مؤنث نديرو ال ابوستروف. لي تتمشي مع الجمع سواء كان مذكر ولا كان مؤنث. الوغ تو سامبلومون لو سي بور ماسكولين singulier, la pour féminin singulier, et l'apostrophe pour le masculin ou le féminin يكون بادي ب A ou la E ou la I ou la O ou la U ou la Y ou la H parfois. ولا لي تمشي مع الجمع بجميع انواعه سواء كان ماسكولين ولا كان فيمينان. غنديرو دي زيكزامبل باش تفهموا. مثلا في هذه مثلا تنقولوا لو ستيلو. مثلا لو ستيلو حيت ستيلو ماسكولين. الوغ تنقولوا القلم. فوقاش تنستعملوا هاد لي زارتيكل ديفيني؟ لي زارتيكل ديفيني باش نسيت ما قلت لكمش، لي زارتيكل ديفيني فاش نبغيو نهضروا على شي حاجه نبغيو نديروا لها الف ولا شي حاجه تكون معرفه ديجا، تنكون تنعرفها. فاش نقول لك القلم الاحمر تنعرف هذيك القلم. واش فهمتوني؟ ماشي بحال قلت قلم راه كاين بزاف ديال الانواع ديال الاقلام، ولكن فاش نقول لك القلم الاحمر يعني تنعرفه. واش نقول لك الولد اسمه محمد يعني تنعرفه. عقلوا لي زارتيكل ديفيني باش نبغي نهضر على شي حاجه محدده تنحددها، يعني تندير لها الالف واللام. الولد، البنت، القلم، الحديقة، المدينة اكسيتيرا. باغ اكزومبل لو ستيلو. هنا مثلا تنقولوا لا في. لا في هي البنت، هانتوما باللغة العربية البنت. هذا القلم. مثلا هذا مثلا شي كلمة تتكون بادية بشي حرف من هادو. مثلا نقولوا لونفون اللي هو الطفل. هنا في الجمع مثلا نقولوا لي بارون و اس على فا، الاباء. تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم. هادو لي زارتيكل ديفيني. الوغ لي زارتيكل ديفيني نعاودوهم. اون ا 4 articles définis. Le c'est pour masculin singulier, la pour féminin singulier, voilà pour féminin singulier, et l'apostrophe pour le masculin singulier ou le féminin singulier تيكون باش بادي ب une voyelle a ou la e ou la i ou la o ou la u ou la y ou la h. plus لي تتكون pour le pluriel سواء كان féminin ولا كان masculin. alors هذا هو لي زارتيكل ديفيني. حاولوا تقيدوهم باش ندوزو ان شاء الله للتباقي ديال الدرس. فوالا ركزوا معايا دابا غادي نشوفوا ان شاء الله لي زارتيكل انديفيني. سيتادير كوا لي زارتيكل انديفيني هما ادوات النكره. يعني فاش نبغي نقول شي حاجه ما تنعرفهاش غير ندوي عليها. مثلا نقول لك قلم، طفل،
مدرسه، يعني شي حاجه ما محددهاش، مالها ما محددش. برافو تو سامبلومون. الوغ لا ديفيرونس بين ارتيكل انديفيني واش حاجه ما عارفينهاش شنو هي اكزاكتومون. فاش نقولوا ارتيكل ديفيني شي حاجه معرفه. هانتوما نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مشيتي عند مول الحانوت قلتي له عطيني ستيلو، غيقول لك الى ستيلو. هذه هضرنا ارتيكل انديفيني، قلنا له عطيني ستيلو، ما قلناش ستيلو. باغ اكزومبل الا مشيتي للحانوت قلتي له عطيني ستيلو الحمر، غادي يمشي نيشان وغادي يعطيك ستيلو احمر. واش دابا فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذه هي لا ديفيرونس بينات. هذه ارتيكل انديفيني تتكون غير محدده، ما تيعرفش. كاينين تخوا عقلوا عليهم حتى هما. كاينين تخوا حنا نقيدوهم. كاين ان كاين اون وكاين دي. تو سامبلومون ما كاينش حاجه صعيبه. ان عقلوا مفرد مذكر، اون مفرد مؤنث، دي جمع سواء كان مذكر سواء كان مؤنث. بكل بساطه جمع سواء كان مذكر سواء كان مؤنث. ان شنو تنقولوا مثلا؟ تنقولوا شوفوا لا ديفيرونس بين ديال قبيله وديال دابا. ان ستيلو شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا قلم. شو قبيله كان القلم، هنا تنقولوا اون. غنقول لك باغ اكزومبل اون في، بنت. لاحظتوا ماشي البنت. الجمع مثلا نقولوا دي بارون، كيف قلنا قبيله بارون. دي بارون اباء، ما قلناش الاباء. يعني هذا هو لا ديفيرونس بين انديفيني اي ديفيني. ديفيني تنديفينيو كيلكو شوز، تنحدوه. انديفيني ما تنحدوش، نهضروا بصفه عامه، ما تبقاش حاجه ما تنعرفوهاش. ان مفرد مذكر، اون مفرد مؤنث، دي قلنا الجمع سواء كان مذكر سواء كان مؤنث. عقلوا عليه. يعطيكم السر باش نكملوا التباقي ديال الدرس. قيدوا هذا الشيء. فوالا تكونسونطراو معايا دابا في لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي. في هاد لا بارتي بغيتكم تكونسونطراو معايا مزيان. لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي. بارفوا مثلا تكون عندنا لا فراز تنبغي نقول لك اريد ان اذهب الى السينما، اريد ان اذهب الى السينما. الا لاحظتوا بعدا هذه ديفيني كونتراكتي، يعني تنهضروا على ديفيني. تنهضروا ديفيني شنو فيها لو ولا لا ولا لي. عقلتوا عليه ولا ما عقلتوش؟ هانتوما تكون عندنا في ديفيني شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندي لو ولا لا ولا لي. اي بيان سور تيكون عندي ال ابوستروف، ولكن اللي تركزوا عليهم هو لو ولا لا ولا لي. هذا المذكر مفرد مذكر، مفرد مؤنث، مفرد جمع مذكر ومؤنث. انتبهوا معايا نعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموا. مثلا فاش تكون عندي مثلا بغيت نقول لك اريد ان اذهب الى السينما. شوفوا معايا السينما راها مذكر، السينما مذكر. الوغ لا فراس بحال هكا خصها تكون نورمال. غنقول لك جو في الى لو سينما. متفقين معايا ولا ما متفقينش؟ جو في الى لو سينما، حيت السينما مذكر. غير هاد لا فراز هادي ماشي صحيحه. علاش؟ حيت تيقول لك في اللغه الفرنسيه ما خصهاش تجي لو بلس لو. تيقول لك بلس لو، هادي ما كايناش في اللغه الفرنسيه. هادي تترومبلاصا بواحد الاداه ولا بواحد لارتيكل سميتها او. تنقولوا جو في او سينما، جو في او سينما. فهمتوا ولا فهمتوش؟ هذه هي لارتيكل ديفيني كونتراكتي. الوغ تنقولوا جو في او سينما، جو في او سينما. الا كان بلس لو شنو تتولي او. عقلوا عليها. او سينما، او بارك. واش فهمتوا؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. فاش تكون عندي بحال هذا مثلا ديال لا، هذه ديال هذه الاولى، هي غادي نشوفوا اللي فيها لا. اللي فيها لا مثلا تنقول لك باغ اكزومبل جو في لا ميزون. جو في لا ميزون، جو في لا ميزون تتبقى نفسها. تنقدروا نقولوا لا، شو تنقدروا نقولوا. باغ كونطخ لو تترومبلاصا بو. عقل عليها لا تكسر، هذه تتبقى نفسها ما تتغيرش. نقولوا لا سي با كراف. فهمتوا ولا فهمتوش؟ عقلوا عليها. تندوزو للثالثه، الحاله الثالثه مثلا تنقول لك جو في لي زيتا. معرفتش واش تيبان لكم هذيك ولا متيبانش. نشوف واش تيبان لكم مزيان الكماله ولا لا. فوالا نكمل لا فراز هنايا. زيتا زوني. لي زيتا زوني هما الولايات المتحده. هنا الي
الي الي. تيقول لك فاش يكون عندك بلس لي ما تتقالش في اللغه الفرنسيه، ما تتقالش في اللغه الفرنسيه، ما تنقولكش لي زيتازوني ولا جو في لي بيبا، ما يمكنش، حيت هذه ديال الجمع. لي زيتازوني الولايات المتحده يعني جمع، ماشي غادي لبلاصه وحده. فهمتوني ولا فهمتوش؟ ماشي بحال قلت لك لا ميزون ولا قلت لك ليكول ولا قلت لك السينما ولا شي حاجه. هنا الولايات يعني غادي الى الولايات. الي زيتازوني ما يمكنش تتقال هذه تترومبلاصا. انتبهوا معايا، تترومبلاصا ولكن تنزيدوا لها اكس نفس هذه، غير هذا حيت الجمع تنزيدوا اكس اس تيولي بحال اكس. الوغ تنقول جو في او زيتازوني، جو في او زيتازوني. هادو هما لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي. عقلوا عليها لا عطيكم السر، هاد لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي مهمين. بلس لو تترومبلاصا باش هانتوما نكتب لكم العلاقه وعقلوا عليها. بلس لو تتولي او، عقلوا عليها. هيا هنا راه سمحوا لي كاين اكسون. بلس لي تتولي و فيها اكس، الوغ تتولي بحال هكا. عقلوا على هذه القاعده مزيان، عطيكم السر، وعقلوا على هذه البارتي ديال الدرس حيت مهمه بزاف، ما تبقاوش ديروا فيها اخطاء. تنتمنى انكم تفهموها، ما تبقاوش ديروا فيها اخطاء ان شاء الله باذن الله. فوالا غادي يبقى لنا البارتي الاخرى ان شاء الله، غادي نكملوها. حاولوا تقيدوا الدرس باش نكملوا البارتي الاخرى ان شاء الله باذن الله. فوالا ان شاء الله دابا غادي نشوفوا الكاتريام بارتي اللي هي لي زارتيكل بارتيتيف. لي زارتيكل بارتيتيف حاولوا تكونسونطراو معايا، هذه مهمه بزاف باش تركزوا. الوغ حنا تنعرفوا كاين عندنا، فهمتوا، كاين عندنا فاش نبغيو نقولوا المفرد المذكر، مفرد مذكر. في المفرد المذكر لي زارتيكل بارتيتيف شنو تيقول لك؟ تيقول لي زارتيكل بارتيتيف حتى هما عندهم علاقه نورمالمون باش عندهم علاقه بلي زارتيكل اللي قبل. مثلا فاش نبغي نقول لك دو لو مثلا تنقول لك، ركزوا معايا، مثلا تنقول لك vous avez de le courage. Vous avez de le courage. عندك الشجاعة، عندك ولا عندكم الشجاعة. دو لو حيت الكوراج راه مذكر، فهمتوا؟ مذكر. ولكن دو لو كوراج تيقول لك في اللغة الفرنسية ما تجيش هاد دو لو، حتى في النطق ما جايش دو لو كوراج جاية خايبة. الوغ فاش يكون عندك دو بلس لو تيترومبلاصا باش بدو. عقل عليها. Vous avez du courage. Vous avez du courage. تنقول لك je bois du lait. Je bois du lait. اشربوا الحليب. تنقول لك je bois de le lait. ما جاياش je bois du lait. عقلوا عليها راه تكون سهل. الوغ دو بلس لو شنو تتولي؟ ها هي القاعده تقول لك دو بلس لو est égal à du. عقلوا عليها راه تكون سهل. salon du livre. ما تنقولوش salon de le livre. عقلوا على هاد الحوايج. الوغ تنقولوا دو بلس لو est égal à du. ابخي عندنا فاش يكون عندنا المفرد مؤنث. مفرد مؤنث عاوتاني حتى هو فاش يكون عندكم مفرد مؤنث تنقولوا دو بحال هكا. تنقول لك مثلا شي فراز غادي نقول لك، تنقول لك au bord de la mer. au bord de la mer بجانب البحر. عندي هنا دو حيت لا عارفينها نورمالمون لا ديال المؤنث بحال قبيله، لو ديال المذكر، لو ديال المؤنث، كاين لا ديال. فوالا كيف لاحظتوا بان دو لا ما تبدلات لي ما والو. علاش؟ حيت تتبقى هي. لاحظتوا حتى في المؤنث في لي زارتيكل بارتيتيف كان عندي في لي زارتيكل كونتراكتي كان نفس الحاجه، في المؤنث ما تبدلاتش، قلنا الا. فوالا هذا هو الدرس ديال اليوم. الدرس تيخلق مشاكل بزاف ديال الناس. لي زارتيكل شنو لي زارتيكل ديفيني، لي زارتيكل انديفيني، لي زارتيكل كونتراكتي اي لي زارتيكل بارتيتيف. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي كومونتير، ما تبخلوش عليا بالبارطاج افيك لا فامي ديالكم، لونطوراج ديالكم، مع الناس اللي تعرفوا في لي جروب فيسبوك، في لي جروب واتساب، هكا باش تعمل فائده ان شاء الله وكلشي يستافد. وتا نتحفز وندير لكم دروس اخرى اللي تخلقوا مشاكل او نيفو د لابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كان معكم مازال الامل، اللقاء بكم في الفيديو الجايه. تنقول لكم السلام عليكم.